السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بصحه وسلامه وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ديال اليوم اللي هو عباره على تحضيرات ديال البوفيه ديال الزياده. ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي تستافدوا افكار، حوايج بساط اللي نقدروا نخرجوا منهم شي حاجه اللي فريمون زوينه. غادي نشارك معكم التحضيرات ديال اللي غادي ندير دو ا زد، منين غادي نحط البوفيه ان شاء الله الرحمن الرحيم. نتمنى السيده مولات هذا البوفيه تولد بخير وعلى خير وتكون بصحه وسلامه ان شاء الله الرحمن الرحيم، اللي هي راه صاحبتي بزاف بزاف، تحيه خاصه ليها. المهم على بركه الله غادي ناخذوا هذه القرعه اللي هي خديتها ب5 دراهم. غادي ندير فيها صرغينه. هاد صرغينه فاسيه، تحيه للناس ديال فاس. غادي نديرو فيها صرغينه. ابخي غادي ناخذ هاد الغيبون اللي خديته من شاين. هاد القرعيط تقدروا تقادوهم راسكم ويتقاموا عليكم رخاص على الا شريتوهم القليله تاخذهم بواحد 20 درهم، هي القليله. باغ كونطخ الا قديتوهم غادي يتقاموا عليكم رخاص. نديرو اللصقه ديال غادي ندير على هاد الغيبون. المهم نتمنى تشوفوا هذا الفيديو، وإلا عجبكم ان شاء الله الرحمن الرحيم اشاك فوا كانت عندي شي كوموند راه نبارطاجيها معكم، نقول لكم اشنو كنقترح عليكم. انا نورمالمون كنعبرها مزيان، ما كيشات ليا والو، ما كنضيعش، ولكن هادشي مع السربه ما بغيتش الفيديو يجيكم طويل. فوالا كيفاش كتجي. كناخذ هذا توا خديته من شاين. كناخذ هادو. هي السيده مولات البوفيه اصلا عندها الفيغ بيستاش وعندها الصفار، عندها الغوز وعندها البلوسيه الخفيف، يعني هذه غادي تتواتى مع البوفيه ان شاء الله الرحمن الرحيم. كناخذوها كنديرها بهذا الشكل. يا بخي تنعقدو في هذه القرعه. المهم فكره زوينه وتقام رخيصه، ماشي بالضروره تخسري بزاف باش ديري بوفيه زوين. هي كيفاش كتجي في الاخر. كنتمنى تعجبكم الفكره وتجربوها الا كان عندكم شي اسبوع ولا. انا هادي درتها قدامكم، انا ديجا مقادين عندي. هادي خصني ندير لهم غير هادو هما اللي خليت. هاد التحضيرات كنبدا بهم قبل الليله ديال اللي غادي نحط البوفيه للناس، حيت هادشي حتى حاجه فيه ما كتخسر. سكرفيه تقدري ديري وتحطيهم دو كوتي حتى يقرب النهار ديال الولادة ان شاء الله الرحمن الرحيم. فوالا من بعد ما ساليت القراعي كلهم، فوالا كيفاش كيجي المنظر. كنتمنى يكون واضح ليكم مزيان وان شاء الله منين غادي نبغي نحطو في البوفيه غادي تشوفوا كيفاش غادي نحطو. فوالا ندوزو دابا لحاجه اخرى ونوريكم تاهي كيفاش درت لها البنات. حاجه اخرى غادي نزيدوها في هذا البوفيه اللي هما لي دغاجي ديال اللوز. انا فضلت ندير لها لي دغاجي بور لي زونفون خير من المارشميلو. هذا بغيت نديرهم بهذه الطريقه. خديت هاد لي ساشي حتى هما مكتوبه فيهم تانكيو ونفس اللون اللي درنا. بغيت ندير فيهم 5 تقريبا. كما درت فيهم غوز، شيبي، صفار،
هادو غادي يكونوا ان شاء الله كادوات ديال لي زونفون. الا جا شي دري صغير ولا تصيفطوهم مع والديه كادو ان بتي جيست. فوالا شتو كيفاش جاو، عطاو واحد المنظر زوين. صافي البنات، حاجه اخرى اللي درت في هذا البوفي هو شديت هاد القراعيد الماء. دابا راه ولا كلشي كيدير هاد الفكره، حيت كاين اللي كيجي عندك وتيكون فيه العطاش ولا هذا. شديت هاد القراعيد الماء وقديت هاد لي تيكيت، قديتهم. الناس ديال صويره انا كنتعامل مع السعيد سونتر بوب، الله عمرها دار. ويا بليس الدراري اللي عنده تبارك الله ما شاء الله، تحيه خاصه ليهم تما، الله عمرها دار. كنشدو هادو تنلصقهم على القراعيد بحال هكا، كيعطيو واحد المنظر للبوفي. اللي زدنا على هادو وهي زد هاد الغيبون مكتوبه فيه ثانك يو. درتو باش نخبي هاد الكتبه اللي مكتوبه على القرعه بحال هكا، وكتجينا بهاد الطريقه هادي على هاد الشكل هذا، كتجي مزيانه. اللوينات اللي قلت لكم غادي ندير هما هادو. فوالا من بعد ما ساليت القراعي، فوالا المنظر اللي كيعطو. بما انني انا عارفه سميت البنت ان شاء الله بتسميها اميره، كتبت لها ويلكم بيبي اميره. واللي زاد هاد القراعي واحد الجماليه هما هاد الاوتوكولون اللي لصقتينا مكتوبه فيهم ثانك يو، او ميم طون مبرقين لا دات والطبعه ديال الماء. ندوزو دابا لحوايج اخرين نوريهم لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. البنات اللي بغيت نشارك معكم اخر هما هاد لي ساشي. بزاف د الناس كيديروا البوفي ما تيديروش لي ساشي ملي كتكون وتيكونوا دايرين لي كادو، تيكونوا دايرين بزاف د الحوايج، يا بخا ملي كتكون خارج ما كيتلاقاو فاش يعطيو. هاد اللقطه خصكم تفكروا فيها بزاف وديروا بحسابها. هاد لي ساشي اللي كنوريكم تما كنلصق فيهم هاد السميه ويلكم بيبي اميره اللي درت في القرايد الماء وفيضه، تلصقهم فينا. الكاس ديالهم راه ما كبيرش، زوين كيجي. هو هذا هو القياس ديال البوفي. وحاجه واحده اخرى بغيت نقول لكم، انا هادو كناخذهم عند موالين الجمله، تيتلقى موديل خاص، ماشي بحال الا خديت هذوك لي ساشي لي ديجا كيكونوا مزوقين، ما تيكونوش هكا سامبل يا وكيكونوا غاليين، تيكونوا بواحد البنات كتوصل حتى ل 15 درهم 10 دراهم. انا هادو كيتلقى موديل خاص حيت كناخذهم عند موالين الجمله. نورمالمون مولفه تنبدل لهم اليد ديالهم، ولكن هادو خليتهم لحقاش انا فاش درت البوفي ديالي بدلت اليد وجات ما عادي، زعما ما تبدلش فيها شي حاجه بزاف. قلت هادو نخليهم غير بحال هكا، راه ديجا راه خديتهم وجاو زوينين، عطاو المنظر زوين. البنات من بعد ما قادينا الحوايج اللي ما تيخسروش لينا بحال لي ساشي، القراعيد الماء، دوك لي دغاج اللي قادينا، المهم اي حاجه ما كتخسرش لينا كيف قلت لكم نقدروا نقادوها على اتساع. باغ كونطخ هادشي اللي كيخسر لينا من الاحسن نقادوه ليله قبل لا نعطوا الناس الكوموند ديالهم. كلكم غادي تشوفوا هذا، غادي تقولوا علاش درت براونيز في بلاصه لي ماكارون. فضلت ندير براونيز تيجي زوين او ميم طون، حيت خصنا ضروري شي حاجه اللي نحطو اللي غادي نقدموها مع العصير منين غادي يدخلوا الناس اللي عند السيده. نورمالمون كنقاد لي ماكارون، ما عنديش الوقت، وتا السيده اللي كتقادهم ليا كتقادهم رائعين، حتى هي مسافره ما كايناش في صويره. وانا نقول نقاد براونيز
تقدروا تقدوا مادلين، تقدروا ديروا دوك لي غاتو سواغي، تقدروا ديروا بزاف ديال الحوايج اللي تقدموا مع العصير. انا السيده قالت لي قادي ليا براونيز حيت كيعجبها. المهم حتى هو غادي نحافظوا على نفس الثيم ديال لي ساشي. فوالا هاد لي ساشي هما الصغيورين ديال دوك الاخرين اللي درنا فيهم لي دغاجي. غادي ندير فيها هذا، نوري لكم المنظر كيف كيعطي كيف كيجي. ها هو المنظر جا رائع. وهذا كيف قلت لكم بنين، وغادي نقدموه مع العصير. غادي نحطو في هاد البواط باش ندخلو للثلاجه. واخا غادي نقدموه غدا خصنا نبيتو في الثلاجه باش ما يديرش لينا شي يخسر لينا بلا شي. واخا تنخلي انا بلا الثلاجه بلا والو ما تيخسرش، ولكن الكوموند ديال الناس من الاحسن نديرو لهم حاجتهم في الثلاجه ونيفيتيو المشاكل. وغدا في الصباح ان شاء الله غادي ندي لهم. البنات من بعد ما كملت كيف قلت لكم تنزرب الفيديو باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف. فوالا هما كيفاش جاو منين كثر هادشي عطى المنظر زوين. دابا كيف قلت لكم غادي نبيتهم في الثلاجه حيت غدا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نحطو البوفيه عند السيده. باقي بزاف ديال باقي لي بوب كيك لي ماغنوم صابلي باقي سليلو. المهم انتم غادي تشوفوا ان شاء الله كلشي. راه كندوز لكم باختصار باش ما نطولش عليكم. بالنسبه لي كاب كيك درت لهم بحال هكا. غادي ندير المادلين لتحت وغادي ندير عليه الغاناج مونتي شوكولا وغادي ندير عليه هادو كيجيو بحال شي طويصه. السر اللي بغيت نشارك معكم فيها هو هاد ديال البيله هو اللي كنخدم باش كيعطيني هاد الطويصه بحال هكا. شوف كي كتجي مقعره وكنحطها فوق المادلين. فوالا الديكور اللي درت بحال هكا زعما الحوايج اللي شويه جداد. درت هاد البابيون، درت هاد البيبي هذا صافي. هادشي اللي درت. فوالا هما الاخرين الكماله. كنتمنى تعجبكم هاد الفكره اللي درت اليوم. وكيف قلت لكم اللي بغى الغوسيت ديال لي كاب كيك اللي غادي ندير صيفط خلوا لي في لي كومونتير وراه غادي نشاركهم معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. بالنسبه للصابلي حتى هما نفس الالوان اللي كاينين في البوفيه كلهم درتهم. حتى هما درتهم على هذا الشكل. درت هذا الموديل هكا، درت هذه كسيوه مع صبيبيط، درت هذه فراشه ونفس اللوينات. كتبت لها سميتها هنايا هي سميتها اميره ان شاء الله الرحمن الرحيم الله يجيبها على خير. سي بون هذا ما كان. بوغ لاباط ديال صابلي اللي بغى الغوسيت نعطيها عليه كتبقى مقرمشه وبنينه بزاف ومقرمشه يا سلام كتجي. بالنسبه لي بوب كيك درت لهم انا الطريقه هذه. اللي بغيت نشارك معكم هو انا ما درتش هذاك العويد، درت بروشيت. نورمالمون كنديرهم في الدوغي كنديرهم في النحاسي، ولكن السيده بغات البوفيه فيه غير هاد اللوينات والبيض وهادو زعما في البيض ما بغات حتى لون اخر يدخل. فوالا هو المنظر كيفاش جا. هادو درت عليهم هاد البيبي بحال هكا، وهادو درت عليهم هاد البابيون، ودرت هاد الموديل اللي فيه هاد الوريضات.
وتما الا بغيتو نعطيكم الغوسيت اللي كندير انا. ما كنديرش جينواز مع نيسلي ولا هذا، كندير واحد لاباط كندير فيها التمر، قرقاه، زبيب، تنقول باش تيلاكلوا هاد الدراري صار ياكلوا بعدا شي حاجه صحيه. المهم اللي بغى الغوسيت راه غادي نعطيها عليه، ولا غادي نشارك معكم دو ا زد. انا اليوم شاركت معكم غير افكار شنو درت في هاد البوفي والسلام. صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم اليوم وصلنا للحطه ديال البوفي. كنتمنى صاحبتي تولد وتنوض بالصحه والسلامه يا ربي، وتشوف بنيتها على خير ونفرحوا بها وتكمل فرحتنا ان شاء الله الرحمن الرحيمين. كيف قلت لكم غادي نصور معكم الحطه الاخرانيه. فوالا كيفاش درت التمر. مازال ما درناش الحليب لحقيتاش حطيناه يبرد ونطوندون تتولد السيده. فوالا لي ساشي اللي قلت لكم هما فين حطيتهم انا. صابلي درتو مع لي كاب كيك، درت لي ماغنوم مع لي بوب مع لي بوب كيك فهاد الشاريو. درت سليلو اللي هو درتو بهاد الطريقه هادي. هنا فهاد لي بونبونيير درت براونيز اللي قادينا، وهنا فهاد البونبونيير الاخرى درت لي دغاجه على حساب الوليدات او ميم طون كادو كيف قلت لكم. هذا الكاطو ديال صاحبتي درتو لها سامبل، شي حاجه اللي هي اصلا عزيزه عليها داكشي سامبل، درت لها هذا الكاطو هكا سامبل. اي فوالا في لوطخ كوتي تا حطينا فيه نفس داكشي اللي حاطه هنايا. هنا غادي يتحط العصير راه تا هو تيبرد. القراعي فوالا كيف جاو. هنا نسيت الكيسان غادي نصيفطهم حيت ما يمكنش نديرو كيسان دجاج، غادي نديرو كيسان جوطابل على حساب المارد وهذا. باغ كونطخ الكيسان د الحليب كنت درتهم باش اللي يشرب من شي كاس نحيدوه تندو للدار ونغسلوه ونقادوه مزيان. اي فوالا الارض درت فيها هاد ليكاج ودرت فيها هادوك الشميعات، وهذه هي الحطه. وديو مع صاحبتي ان شاء الله الرحمن الرحيمين، الله يحفظ لها وليداتها ويعطيها ما كتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيمين. هادو نسيت ما وريتهمش لكم كيفاش كيجيو في الحطه. القريات اللي قادينا ديال سرغينه. هنا درت هاد ويلكم بيبي. المهم هادو اللي درت ليها انا اختاريت نواغ دوغي. ويلكم بيبي كتبت عليها بالدوغي. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وان شاء الله الرحمن الرحيم اللي بغات شي حاجه كيفاش كنقاده ديك الساعه ندير لكم فيديو على كيفاش كنقاد. انا دا شاركت معكم غير افكار بساط، ما شاركتش معكم زعما البريباراسيون من الاول، ولكن اللي بغى شي حاجه نقادها معاه مرحبا.